السلام عليكم شباب، شلون حالكم؟ هذا فيديو قناة Gaming ابو كرار، والحلقة السابعة والثامنة من حرب العالمية الثانية. طبعا السلاسل لحد 15 وتقفل، بس هاي ما راح تقفل، هاي لل100، هاي لل100، والتاكسي هم لل100، ما عدا جراند نزل الجزء الثاني ومنزلكم لعبة زومبي تخبل، انا مو طبعا منزلها حشاكم، جزء اول. okay، دور الجزء الثاني تقبط لل15 همين، هي عدم بس هي مال زومبي ومال جراني، هذا لل15 تقبط، نزل الجزء الثاني، وجايكم بالعاب جديدة قبل وجودكم. طبعا فاصل ونواصل. شباب، احنا قلنا نطور الاسلحة. ايه صحيح، والله صحيح، قلنا نطور الاسلحة، لكن انا حط على هتلر حبيبي، حط على هتلر. ايه، نطور السلاح. شباب، اي والله نجيب مسدس، مسدس ترى قوي والله. سكينة، شنو نحط سكينة؟ حط هاي، لا، هو احسن، هو حطها يا معود، حطها. شو ما حطينا عيار يا طلق. شباب، هذا الطلق احسن. ايه صح، هذا احسن كلش. شو نسوي شباب؟ يلا احنا تطوير اسلحة بعد، نطور الضربات مال الطلق. نروح للون، نسوي شلون؟ ديم والله لون خرافي هذا، شلون؟ حرت شو اختار؟ حرت. بس للأمانة اعطيك اياها على نهاية حلوة، هاي جدا جدا حلوة، بس احنا سوف نبقى على اللون. اوه والله ذن حلوات الشباب غالي. هاي بعدنا احنا بأول شغلتين شباب، بعد هذا لا، هذا لما نطور ونكمل هواي، هذا انه هواي. بند شوتجن. شباب، هاي يراد لنا بيها تغيير، والله كلش يراد لنا تغيير بيها والله. هذا كيوت، حطه روح تطويره يا عيون اللي يرضى ما يرضى التطوير. شباب، شنو انت صدق تحكي؟ نطور، ما عندي من التطوير، اشتري له تطوير. هاي اعلى تطويره. نشاهد اعلان نجيكم شباب، نحصل تطويره. وشاهدنا اعلان مدته دقيقتين ونص، وحصلنا. هسه نطلع ونخش جيم ونرجع لكم. شباب، شو تقول نشتري من هاي؟ لو من هذا، لو من هذا، هذا خلينا نشتري. نشتري لك 50. 50. عندك هذا 50؟ 50. اكيد نختار العشق. اشتريت 102 منها شباب، ووحدة قنبلة. الله اكبر، الله اكبر. اول اثنين لوك ديم، قتلت اثنين بعد ما داخل. وين هو؟ لك خلي اضرب شو اسمه، ايش بيك؟ وينك؟ دنك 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 بغدا يا صور. شوف الانفجار، بسرعة الانفجار. وينك؟ قتلته بالرمانة. ما عليه حق اطلع الرمانة والله. لا، بعد هناك كان ابلع بالرمانة بالرمانة بالرمانة، وربي مستحيل. اوه، عليك اضرب الرمانة، ايش فيك؟ اوه، والله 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 قاموا يشتغلون عقرب على اثنين. حبيبي اشتغل. لا لا، كله باي اليوم ابوك ما عاصم، كلهم يشترين بفلوس وغاليات، بس يبدن الهتلر، فدوى الهتلر عمي، فدوى الهتلر. اوه، هاي سجل لازم تاريخ اللعبة، لان بعيدة كلش وخدته. تعال تعال نجرب على واحد شباب، نجرب على واحد. يلا يلا، تحضر حضر حضر. شوف يموت، طلعت ما مات من الرمانة. اوف. 尝尝这个。 رميت رمانة، ضربته، ما حد مات. تعال تعال، ما شدينا هذا الاسلوب، شديناه، ايه شديناه. تعال لك تعال، لا لك اخذت هاي الرمانة المميتة. لا استنى، هذا يا مطي. شباب اقعدوا اقعدوا بيهم اقعدوا بيهم مثل بوبجي، قتلنا قتلته اللعبة لو زرب. اقعدوا بيهم اقعدوا بيهم اقعدوا بيهم اقعدوا بيهم اقعدوا بيهم اقعدوا بيهم. هاي طورت، لا لا طبعا شباب، لينا الاشتراك.